okay، انا اليوم ضليت فايقة مع الولاد شي ساعة ونص تقريبا. الباص لسند انه ما عاد احسن بدي انام. المهم انا وديت سند طلع الباص وهيك طلعت لانام لفوق بغرفتي، يعني لسه ما تشطحت توقع مساحة. okay يلا معلش، ما في 3 4 دقايق بالضبط بسحب شي. okay رجعنا بدي نام، والمشكلة ما بعرف شو صار، ما عاد احسن اخفى يعني. ما في شوي كمان مدري شو عملت، طلعت صوت. قمت انا قمت انه هلا انه ما طلع كل هالشي ضجة مشان شو؟ مشان بابا. مشان شو؟ مشان بابا. والله المهم قمت حكيت معه ورجعت، ما في 5 دقايق بطلع بتحكي قدام بابي هي وهديك. انا مو بس نطيت من تختي، ما بعرف كيف طلعت لبرا. قلت له حبيبي بابا نايم وانا بدي نام. قلت له ما بصير انتوا تحكوا بصوت عالي وتحكي قدام الغرفة، اشتغلي شوي شوي على مهلك، ما تعمل ضجة كتير، اذا بدك تتركي الطابق اللي فوق اشتغلي تحت وبس في انا بتشتغلي فوق. قال okay. ما بعرف المهم كيف خفيت انا ما بعرف. فقت هلا الساعة 10:30 فايقة، 10:05 تقريبا. ايه عليكم الساعة ايه 10:30 و5 و4 كمان. هلا رح اجهز معكم كيف بظبط الواقي الشمسي والسيروم وهيك. شوفوا طلعت هاي الحبة هون، هي امبارحة بالليل طلعت هيك، اجى طلع بالليل حبة كتير صغيرة وراسها ابيض، راسها هيك ابيض صاير. حسبتكم تهتم ما تقرب عليها ما يمشي الحال. okay هلا اليوم شو عندي؟ اليوم شو عندي؟ كل يوم ننسى. ايه بدي اورجيكم شو جابت لي رهوفة، اللي انا وصيتها على شيء انا ما بحب بدي استغني عنه بصراحة، يعني انتو بتعرفون على طول بلبسه بين على ثيابي هن ما ما لقيت منهم يعني من هدول كتت هدول فينهم بيجوا هيك تحت الفساتين، تحت البلوزة مثلا اللي كتير شو اسمه يعني دلع هيك على الصدر، انا ما بستغني عنهم بصراحة. هدول فينهم بيجوا هيك تحت الفساتين، تحت البلوزة مثلا اللي كتير شو اسمه يعني دلع هيك على الصدر، انا ما بستغني عنهم بصراحة. okay هذا اللون الابيض شايفين بيجي هيك، بس اذا بيجامة كتير مفتوحة او فستان، بس انا رح البس فستان عندي من هنا، بس انا ما بقطع انه كتر اللبس فبيرخوا. شفتوا؟ هي تاني لون سمي، مو البيج، بيج بس الفاتح، عندي انا بيج غامق كمان. شايفين؟ هي عندي نفسها بس لون بيج، بس هي جاي لون السمني السكري. افرجيكم الفاتحة. هي الاسود، هدول ما بستغني عنهم انا ابدا. تجي هيك. هون كمان جابت لي هي صابون غار من حلب، من حلب عندي هدول. ياه ماني مسكرته انا يا حرام. شكلي امبارحة مو نعسانة، ما بعرف شو صاير لي عن جد. كيف نشوف اي واحدة بدي اختارها. شفتوا شو بتتوقعوا حعمل السنة لريتشو؟ أكيد مو خوانيش، لأنهي لكم إياها من أولتها. إذا تكتب لي خروف بدي أفرمها. هي كتير كتير يعني مو شوي. هيك غسلت في مسكرة من امبارح، مع اني انا غسلت بالغسول وشلت بالمزيل make up، بس لك في زيت عم يطلع لي على التيك توك، لفرجيكم صورته. كثير عم يقولوا عنه منيح، هو قال بزيل الروس السوداء والرؤوس. هاد عرفتوه؟ كثير عم يحكوا عنه، ف مين فيكم مجربه؟ شو بس انا يعني بقولكم عن الاشياء اللي بجربهم وبساويهم. اذا انتم في اشياء مجربينها كمان بتنصحوني فيها على طول يعني، او اذا ما كان انا ما بعرف انه شو روحي على المكان بتاخذي منه اشياء منيحة مثلا حلوة كان قصص، فاللي مستخدمته تكتب لي اذا منيح ولا لا حتى نجيبه. بصراحة انا شفته بالشيا بس قلت ما بعرف اذا بخاطر اجيبه ولا لا. وكمان في هذا لمرطب العين، كمان شفت كثير عالم عم تحكي عنه، عرفتوه؟ كثير كثير منتشر هلا كمان. بس يعني ممكن اي شيء يكون منتشر يعني لازم هو يكون منيح. في عندكم هاد كمان، صورته اذا في واحد واضحة اكتر. نعم على الاغلب منتجات كورية او شي يعني. وهذا اللي طالع لي جديد تبع بودرة الشعر، شو مشان شو يعني عم نختصر حمامات على بعض يعني، ما فهمت. هاد كمان شو ما في زمينا ليكم. المهم طبعا طلع لي كذا فيديو قدامي على هاي البودرة من شيغلام. بحس انه ما بعرف، انا بالنسبة الي ما فيني اعمل اذا ما بحسن، ما بحسن كيف يا عالم، حرام هن يعني شعرهم عن جد بزيت يعني بسرعة كتير، وانا منهم يعني. انا مثلا ليش كل يوم بتحمم؟ لانه اذا في يوم ما بتحمم فيه بحس شعري ما بعرف يعني انا ما بتقبله. تمام، فهي البودرة هي مو هي شامبو. تمام، شو بدكم نجربها؟ انا بالنسبة لي حتى لو جبتها يعني مستحيل ما اتحمم. لا احلى شيء بالفيديوهات شو عم يقول؟ قال احذروا كل يوم انا صار لي مو متحممة. حبيبتي نحن الدنيا صيفية، الدنيا صيفية عزيزتي، ونطبخ ونشتغل ونشتغل كل شيء يعني في البيت وبرا وخارج البيت كمان يعني. فشلون هي هذا هي العلبة قد الفستكة بدها بتخليني استغني عن موضوع اني احمم شعري؟ مستحيل يا جماعة، فكرة مو كل شيء. عيوني حرقوني عم تنظف الحمام كثير، بيحطوا ادوية كثير، قلت لها خفيف منه لانه ريحة الكلوركس ضربت عن جد. انه شو الساعة 3 يعني، فحل مزاجي عالي يا عمري انت. يا رب اتمنى يقطع النهار بدون. عمري صباح الخير يا عسل. Good morning للحلو. Good morning، قولي لهم good morning. Good morning. Good morning يا حلوين، قولي لهم good morning يا حلو. Good morning للحلو. Good morning، قولي لهم good morning. Good morning. Good morning يا حلوين، قولي لهم. تأخرنا مشان نطلع اليوم، في شوية مشاريع عنا، لازم نطلع من البيت. بارفان، البارفان. هي والله محتاجه. مو هاد، بدك هداك، هداك. لا وال gold كمان مرتب. وال gold مرتب، ناخذ ال gold. معناتها الوضع عليكم بارفان المشاكل. شو وين عم يروحوا برا؟ ليه عم تبرم؟ Okay. لازم حاج حبيبي، حاج حاج حاج. يلا. ان شاء الله يا رب تخلص على خير. شلون امبارح نسيت؟ تشمي ريحتي انت؟ قالت بس بابا بلا بلا مشان صدرك. حلوة؟ Okay، لانه لسه هلا حاطط منه، ف الريحة بتكون قوية عليها. تفضل. مريم تعي ماما. تفضلوا تفضلوا. شو عندكم اليوم؟ شو المشاريع؟ شو الطبخات؟ شو في قصص؟ خبروني. شوف وزنك يا نرمش، لا شوف وزنك طالع. بسم الله ما شاء الله، بسم الله، بسم الله ما شاء الله، رايحة على 54 ننوش. يا عيني عليك يا عيني. والله ما عم. حبيبتي انت كطولك، كطولك وهيك لست. لا كثير. لا ليكني بسنة وصلت 60. انا المنظم الغذائي. خلصنا، شوفي يلا تعالي. يوم سنة.